من جهة أخرى، حاول تلفزيون النهار الحصول على تصريحات من قبل وزير الطاقة القطري محمد بن الصالح السادة حول مشاركة الوفد في اللقاء، إلا أن الوزير رفض التصريح. قناة النهار الإخبارية، كيف ترون هذا الاجتماع من فضلك؟ Non, non, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. تصريح ما.